Bonjour، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير، تكونوا لاباس. جمعه مباركه. شوفوا الجلابه تاعي من عند الباتي شحال شابه، من عند الباتي collection. فيها هاد العوينات يهبلوا، même هاد ال perlage genre ملصقينو à main، ماشي هذاك اللي ملصقينو بهذيك اللصقه، هذا نوع مخيط فيها. voilà، شوفوا تهبل. هادو هما البنات، يجوا homme et femme، يجوا pour couple. Voilà، ال bleu pour moi c'est ma préférée. هادي la couleur coup de cœur pour moi، تهبل. شوفوا pour tous les jours، الخرجات، العرضات، même العيد. عباكم دائما حنا نحيروا في العيد لبسه نقدروا نلبسوها في الدار كي نكونوا معروضين، ولا كي نروحوا نعيدوا على la famille، au même temps نخرجوا بها. هاي ليك تهبل، elle est trop classe. تلبسوها مع des talons، مع des claquettes، تجي مع كلش، تلبسوها مع اي حاجة تجي. Voilà، وطويلة بزاف شابه. اني ندير story في الحومه، story ماشي طلع لي، des fois نطلع راسي نصيب باقي كاع مفتوحين. Mais bon، alors قولوا لي راني شابه. شوفوا اليوم journée spéciale، حتشوفوا خويا pour la première fois. ان شاء الله ما يحشمش ويحب يبان. Voilà، normalement هضرت مع البارح، قال لي d'accord. طفله هادية. Bonjour جارتي. Voilà، قلت لكم normalement حتشوفوا خويا pour la première fois. هذا خويا صغير عليا بعامين، on est d'accord، صغير عليا ب 2 ans، وجغ زايد على راسي ولا كيفاش يقولوا. كنا صغار كنا كي القط والفار، وحنا زوج كنا اللي نديروا المشاكل بزاف في الدار، les problèmes، حنايا صحاب الديقات. Alors شوفوه معايا في les stories اليوم. هيا ان شاء الله برك يقبل يبان ان شاء الله. Normalement قال لي إيه، normalement. هيا هيا بينا، انا رايحة نريكوبيريه دوكا. Voilà، كاين واحد عندي شحال وانا حابة نوريه لكم، et ben اخيرا اقنعته باش يبان في story. تعرفوا عندي فن الاقناع. Enfin voilà، donc حنوريكم خويا اللي عنده des années هو في الغربه. حاني في كتافي خوتي وهما le monde entier تضيق عليا، يحلوا البيبان عليا، تضيق عليا، يحلوا البيبان عليا. صحاب الله يسلمك، صحاب. Copines، واش راكم؟ صحاب فطوركم؟ ان شاء الله تكونوا bien، تكونوا لاباس، تكونوا فطرتوا bien. قولوا لي كاش حلوة تاع العيد، كاش حوايج تاع العيد، كاش حاجات جديدة راكم ديروهم هاد الايامات، تدبروا علينا، parce que انا personnellement اليوم فطرت برا كيما راكم تشوفوا.